قرب هكا stress. ابدي 4 سنين وانت تعاود، normalement سنة يبعثوك تاع ستايا. جماعة الباك، رانا دايرين هاد ال live spécialement باش نعطوكم les conseils، بارطاجونا maximum. صاروا كاين طنبوله. هذه خلينا من طنبول، نهضروا مع الناس. تربح 30 PC و10 موطوات، تربح ايبيزا. ايبيزا تحشى الطنبوله. نوبيلي فور. واش يدير هذا؟ شربتو، mémoire تاع الصغر رجعت لي. ايوا اللي معاود الباك يشارك normal. ابدي حتى باباك وراه مشارك. باش تشارك معنا في الطنبولة، قص هذا الجزء من علبة نوبيل فور وارسلها إلى العنوان التالي واربح مع نوبيل فور 30 PC، 10 سكوتر وسيارة إيبيزا. السحب سوف يكون يوم 31 ديسمبر. حظ موفق للجميع. مع نوبيل فور قل وداعا للنسيان. وليدك عنده مشكل نسيان، ذاكرة وتركيز. يتسمى هذا العام الباك ما فيهاش. تسمى ما كاش BEM. 4.5 على 10، يسمى ما فيهاش cinquième. أعطيه نوبيلو فور. نوبيلو فور يقوي الذاكرة ويضاعف القدرة على التركيز. نوبيلو فور، قل وداعا للنسيان.